مجهودي. okay الساعة عنا هلا الساعة 11 تقريبا، وجينا نلعب karting. Guys للي ما بيعرف هاي لعبتي المفضلة، دائما بحاول اقنعهم انه يجوا يلعبوا بس قليل لحتى يقتنعوا، بس اليوم جينا نلعب كارتينج. للي ما بيعرف هاي سيارات بحطوا لنا هون رسومات او اشياء على الارض ونحن بنلعب على الالعاب المحطوطة مثل ماريو او لعبة ال snake اللي بتصير تاكلي اكل لحتى تصير طويلة اكثر. المهم guys اللعبة هاي بتجنن، واكيد ما اول مرة بتشوفيني عم بلعب فيها، دائما بصور بس صار لي زمان ما صورت لانه صار زمان ما لعبنا، صار له زمان ما حدا اجى معنا نلعب، بس اليوم خلص كسرنا الحاجز وجينا نلعب واخيرا. يا سلام، ايوه ايوه اديله، ايوه wait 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 wait، هاي بلوسة غيث، هاي بلوسة غيث، هاي شو؟ بلوسة غيث. يا الله. ايوه 1 2 3 اديله، 3 اديله، ايوه ايوه ملك الدبكة، ملك الدبكة، اذا ما سويتوا له تصاميم مستحيل. ايوه يا سلام غيث غطى عليك بالدبكة، في حدا تعلم الدبكة احسن منك. دبكة على اغاني اجنبية. يلا ايوه 1 2 3، ايوه ايوه ايوه، لا يا زلمة تحمس ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. رح افرجيكم ال outfit على السريع بعيدا عن ال gloves. المكان الاضافي احلى. بدي اقول لكم انه من يومين قصيت شعراتي، مو كثير يعني من تحت لنفس الطول، بس درجت شوي لتحت. okay لا مو كثير مبين لانه مو مسشورته ظابط، بس من يومين درجته. بس ما بنزل على صالونات كثير للقص، اغلب اوقاتي ماما بتقص لي اياه وبتظبط لي اياه، فدرجته طلع يا سلام. و يعني مو حلفت، بس وعدت حالي انه ما اصغر مرة ثانية، لانه حسيت اخر مرة قصرتها كثير قصرتها، فما حبيت تقصيرها انه كثير كثير قصرتها، فرح اصغرها بس مو بهالطول، يعني لعند هون هون، يعني بين البينين. بس مثل اول مرة قصيتهم كان كثير قصير يا جماعة، يعني كثير كثير قصير وما حبيت. وبس بس شعري طول كامل ما بقى، خليه يطول. وبس في تحدي قائم بين غيث ومصطفى. تفرج مصطفى. عادي انا ورينا نصور نفس الشيء، بس يلا عن جد. wow مصطفى قوي. اخر round، اخر round. ايوه ايوه. okay okay يلا مصطفى، يلا مصطفى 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 مصطفى. okay كم؟ Oh my God. الفرق 3 نقط. يلا اخر. برافو مصطفى. Oh my God. قديش انا خسرت ما شاء الله. برافو برافو. الاول اعطوني هذا الدبدوب. كنت حخسرك والله، ما كنت حتطلع. اي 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 هي لعبة. ما كنت الجميل. نطلع بالسنين. هذا بس انا فزت، هو قال انا بعرف شو الجائزة. شو؟ بس هو قال اللي بفوز بياخذها. الدنيا و number 1 معي كل شيء. و number 1، number 1 انا، number 2 مصطفى، رغدة، غايث، لانا، سارة، ثائر. ثائر اكيد اخر، كنا متوقعين يعني. سارة ليش ما فزتي؟ سارة ليش ما فزتي؟ الخير. so اليوم مثل ما شايفين نحن بعمق المساء، في مساء الخير تحديدا، جينا نلعب كارتينج انا ولين ومصطفى وغيث وسارة ورغدة وثائر. فأنا كنت عم أقول إنه إذا جيتي فوق اسمي بحس حالي إنه فاشلة، لأنه يعني أنت ما بتعرفي تلعبي وثائر ما بيعرف يلعب، فإذا اسمي إجا تحت اسمكم بحس إهانة إلي صراحة. لا ما تغني رغدة. شوفوا مين هون. طبعا سارة مأمنة على حالها المركز الأول، بس ما بتعرف إنه إذا أنا موجودة لا أنا بكون أول ولا هي، لأنه أنا بحب أخسر ما بحب أفوز. كل ما حدا يلعب معنا بتخسر. تعالي نعمل اسمعي هي هدفها انا وياك نخسر الكل. لا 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 لا، بعرف حركاتك انت. لا مثلا بالسنيك. ايه انت تاخذي قسم وانا قسم، وكل واحد يروح يا يمين يا يسار. okay مزبوط. انا لا يا جماعة خلص خلص، سارة مأمن عليها، سارة الأولى. عندنا مصطفى عم يمرن رجليه مشان يدعس. ايه شو بتحس حالك اي مركز؟ اول. لا عن جد اول؟ انت متأكد؟ ضمان. يلا لين نخسرهم كلهم ونكون انا وياكي team؟ لا تكوني ولا لا؟ team؟ ما تقولي لحدا بالله عليك. عنا ريف مروان، السلام عليكم. اي مركز بتحس حالك رح تكون؟ انا يعني اليوم خليكم تطلعوا اوائل وانا ما بدي اكون الاولى، نكون انا وياك team ونتركهم كلهم. انه ما تقول لحدا. بس حالي حطلع على خير. مقلب مقلب مقلب. ما عندنا كثير مستوى مصطفى مع بعض. صح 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 صح، بس انعوج وجه الزلمه. مصطفى جويل. وراي احميني وانا بشوف. وانا وراك. هاي يلا. اي حدا بحسك شوي عم يضايقك اشر لي عليه. خلص هذا ثائر. اي مركز بتحس حالك غير الاخير؟ غير شوي يعني. صراحه صدق. ايه ثالث. والله لا اعطيك 1000. اي لعبه كانت؟ لا total. total 1000. طب يلا خليهم 2000 مني. 1000 ب1000. والله ما يلا. بس اذا ما بتطلع اول بدك تعطينا 500 500. ولا 500 يا حبيبي. بعطيك نص. okay wait، اذا ما طلعت الاول، wait، اذا ما طلعت الاول بعطيك 200، انا بحدده بعدين. لا لا مو عاجبك، علوا الاغاني اكثر يعني. ايوه. 1000 مني لو تطلع اول. وانا مني 1000 على ضمانتي. 2000 مني اذا تطلع اول. أربعة صاروا 4000. مين فيك بطريقه. طلعوني اول 500. انا جبت هن. طب اسمع ثائر، تعال شوي على جنب. السلام عليكم يا جماعة. نكون انا وياك team ونفوز عليهم؟ قولي والله. بدون حلفة، لا تقول قدام، بيناتنا بس. يلا يا جماعة أنا حاملة حالي وطالعة من المكان، بحس إنه بكفي قعدتي هون، يعني قعدت كثير بحس. أنا مش سامع، الله أكبر. شو هاي يعني؟ شو هاي يعني؟ الله أكبر. تشجيع الزوجة. okay so بدنا نتهيأ للعبة. انا والله مو شغالني سموحه. اجا واحد مفكر صاير بيشتغل هون. والله استلم هاي كم قلة المي عندكم؟ يلا يلا. الله. الله التبذير، ما بيعرف انه اخر شيء رح يلمهم كلهم. ثائر خلصنا لم. المهم نلبس ال gloves، بس ليش كثير ضيق؟ اي مقاس هذا؟ بدي اروح اجيب ال large. هنا عندهم يا اكس اكس سمول يا large. ايوه شوف شو عم ياخذوا، شكله شيء. انا عشان حلبت المقاطع، انا حلبت المقاطع. اثنين ثلاثة، ايوه ايوه ايوه، اوب اوب اوب. اهي الجايزة قدامك. اسمع اسمع. ايه تفضلي. من تحت لتحت، من تحت الطاولة بناخدها. والله انا عندي واسطاتها، بنزل لك story. عندي الموضوع، عندي الموضوع. مين؟ وهلا رح يجي دورنا. so انا قررت ارفع راسكم وراس كل حدا بحبني انه افوز، لانه قررت هذا القرار وبشدة. انا لما احكي كلمة بعملها، واليوم قررت افوز ف رح اخسر. okay، الهوا هون بجنن الجو، و الصوت في صدى. هلا رح تطلع اسمائنا على السيارات. اليوم قررت انا افوز. اليوم بدي ارفع راسكم وراس بلدي وراس كل حدا بيحبني. تقهريهم كلهم. لا انا افوز، ما بدي اقهرن. انا الله وكيلك، شفت شغلتي بالعادة اني اقتل، بس اليوم لا بس مصطفى برضه.